بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم أخواتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد غادي نقدم فيه إن شاء الله هاد التورته بمذاق الكراميل والشوكولا. كتجي اقتصادية جدا، ما فيها حتى شي حاجة مكلفة. كنتمنى إن شاء الله تبقاو معايا حتى لآخر الفيديو. بدون فرن غادي نوجدوها، بدون شونتي، بدون كريمة سائلة، اقتصادية ورائعة في المذاق ديالها. في المقادير عندي نصف كاس ديال الحليب، نصف كاس ديال العنبه ديال الحليب، نصف كاس ديال العنبه ديال الزيت، نصف كاس ديال سكر سنيده اولا سكر حبيبات. العبار عبرت بهذا الكاس ولكن كيساوي نصف كاس ديال العنبه. تقدروا تعبروا غير بكاس صغير بحال هذا، ماشي ضروري كاس العنبه. وعندي كاس ديال العنبه ديال الدقيق، نشوفوا واش غنستعملوه كامل او لا. عندي معلقه كبيره ديال الخل، كيس ديال الفاني، كيس ديال الخميره، بيضه واحده. مقادير اقتصاديين موجودين في كل دار، كنتمنى ان شاء الله غير تجربوها. عندي قبيصه ديال الملح في هذا التويصيل. المهم دابا غناخذ الخلاط ديال العصير، غادي ندير فيه البيضه وغادي ندير فيه العناصر كاملين، قبيصه الملحه، وغندير سنيده والزيت والحليب، وغادي نطرب مزيان واحد الوقت ديال تقريبا 5 دقائق اولا 4 دقائق حتى كيولي عندي الخليط ابيض. هانتوما غادي تشوفوا عندي بحال طربتوه بالطراب الكهربائي. تقدروا تستعملوا غير الفوي الا بغيتوا تستعملوا غير الفوي اليدوي، الطراب اليدوي، وتخلطوا العناصر ديالكم كتحصلوا على نفس النتيجه. هذا الكيك كيجي بحال الجينواز اسفنجي ورطب بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوه باش تعرفوني على اش كنهضر لكم. غادي نطرب هاد العناصر مزيان لمده 5 دقائق ان شاء الله، وغادي نعاود نرجع لكم. كيف ما كتشوفوا الخليط ديالي كيفاش كيولي هكا طالع، واللون ديالو تبدل وكيولي بحال طلعتوه بالطراب الكهربائي. هكا كتحصلوا على نتيجه رائعه في الكيك اللي غادي توجدوا. دابا غادي نبدا نضيف الدقيق شويه بشويه. ضفت قياس معلقه كبيره بومبي. غادي نبدا نضيف الدقيق شويه بشويه، وغادي نشوف معكم شحال خدا ليا ديال الدقيق. غادي نضيف كيس ديال الخميره، غادي نضيف معلقه ثانيه حتى هي عامره مزيان، وغادي نحرك غير بالطراب اليدوي كيف كتشوفوا معايا. غادي نضيف معلقه كبيره ديال الخل، الا ما بغيتوش تستغناو عليه ماشي مشكل، ما ديروهش، غير هو كيعطي هشاشه للكيك الا درتوه في الكيك ديالكم. هانتوما خدا ليا 3 ديال المعالق كبار عامرين مزيان. بقات ليا قياس معلقه كبيره في الكاس ديالي. المهم الكاس ديال العنبه ما استعملتوش كامل. في هاد المرحله البنات كناخذ هاد الورق ديال الفران، كنطويه على 2 ثم على 4 ثم كنردو بحال المثلثات، وكناخذو بالقاعده ديال الانيه ديالي اللي غادي نحط فيها، اللي غادي نعبر عليها، وكنقطع كيف ما شفتوا معايا. يمكن الصوره كتوضح اكثر من الكلام ديالي. وغادي ندير فيه هاد الخليط ديال الكيك، وغادي نطيبو غير فوق البوطه، فوق هذا الكويزينير ديالكم. غادي تطيبوا غير فوق البوطه بلا فران. هانتوما كندير البوطه العافيه على نار مهيله، وكنحط المقله ديالي، وكنغطي الكيك ديالي بشي طبسيل اولا بشي طاجين اولا بشي غلاقه عندكم على قياس المقله ديالكم بهذا الشكل هذا. وغادي نخليها حتى كطيب ليا من التحت، وكناخذها كنقلبها. هانتوما شوفوا طابت مزيان، بقى ليا غير نقلبها دابا تحمر شويه من الفوق. وها هو الكيك ديالنا واجد بدون فرن، بدون عناء، بدون ما تسنى. هانتوما قلبتها البنات، ما تصورش ليا المقطع، قلبتها غير باستعانه بهذا الطبسيل النيت هو باش قلبتها. هنا غادي ندوزو نشوفوا المقادير ديال الكريمه ديالنا. عندي سكر، درت 2 معالق كبار سكر حبيبات، 2 معالق كبار، 2 معالق كبار ديال النشا، لا 3 المعالق كبار، درت 3 المعالق كبار ديال النشا. وعندي 4 ديال الكيسان ديال العنبه ونصف ديال الحليب، يعني يطرو لاروب، ديال الحليب قل شويه. عندي هنايا 4 ديال الكيسان ديال العنبه ونصف
هانتوما 4 الكيسان ديال العنبه اللي استعملت، وعندي 2 اكياس ديال الفلون كراميل. تقدروا تعوضوه باي نكهه واحده اخرى بغيتو. المهم عندي 2 اكياس ديال الفلون. غادي نحرك هذا الشيء مزيان على البارد حتى كنخلط داك النشا وداك الفلون، كندوبهم مزيان في الحليب، عاد كنحطهم فوق النار. عندي 4 ديال الحبات الشكلاط حتى كيطيب ليا الكريم ديالي، عاد كنعاود نضيفهم عليه. كنبقى مقابله بالتحريك المستمر بهذه الطريقه حتى كيبدا يعقد عندي ويدير عندي فقاعات فوق النار، وكنطفي عليه. هانتوما غادي تشوفوا معايا كنحبس تطراب باش يبانوا لكم الفقاعات الا بداو كيطلعوا، باش تلاحظوا معايا الكريمه ديالنا كيفاش كتولي. غير ما تحبسوش عليها تطرب باش ما تلصقش لكم، حيت النشا الا حبسنا عليه تطرب كيحتل لتحت وكيبقى يلصق لينا في القاع ديال الانيه وكيتحرق، فما كتبقاش الكريمه صالحه. نتوما شفتوا الفقاعات اللي دار، حيتو من فوق النار، ضفت عليه 4 ديال الحبات الشوكولا اختياريين الا ما عندكمش ما ديروهمش. كنحرك مزيان، كناخذ الاطار ديال المونتاج ديالي، كنقطع به الجينواز ديالي، كتجي اسفنجيه. جربوها وغادي تشوفوا الطراوه اللي كتكون فيها احسن من ديال الفران. هانتوما شوفوا كتجي محمره من التحت والفوق. خصكم غير تحطيو مع العافيه لا تحرق عليكم. المهم ديروا عافيه مهيله بزاف. كنصب داك الكريمه ديالي فوق الكيك بهذا الشكل هذا، وكنخليها غير في الكوزينه جانبا تبرد حتى كتبرد وتشد راسها. عاد كندخلها للثلاجه تكمل البروده على ما نوجد الكلاصاج الفوقاني اللي غندير ليها. عندي كاس صغير، نصف كاس صغير ديال العنبه، نصف كاس ديال العنبه ولا كاس صغير. عندي معلقه صغيره ديال السكر حبيبات. عندي كيس ديال الفلون شوكولا، تقدروا ديروا غير النصف ديالو، انا درتو كامل. تقدروا ديروا غير النصف كيعطي نفس النتيجه وكتجي عندكم ديك الطبقه رقيقه. انا درتو كامل وعطاني المهم طبقه مزيانه. هكا كنديروا فوق النار مع التحريك حتى كيبدا يغلي عندي بحال هكا بهذا الشكل هذا. والطبقه الاولى كتكون شدات راسها مزيان، كنصفيه فوق الطبقه الاولى بهذا الشكل، وحتى هو كنخليه غير في الكوزينه حتى كيبرد ويشد راسو، عاد كندخلها للثلاجه تبرد بهذا الشكل هذا. طرطه اقتصاديه جدا وسهله جدا، كنتمنى غير تجربوها. عندي هنايا شويه ديال الشوكولاط ابيض، غادي نديرو في هذا المولد السيليكون اللي كتشوفوا معايا، وغادي ندخلو المجمد يبرد على ما تبرد ليا الكيكه، وان شاء الله نرجع باش نزينها معكم. هانتوما كيعطيني هذا الشكل زوين بزاف. هانتوما البنات على ما بردت ليا الكيكه ديالي وجدت الشوكولا حتى هو، وها هي الكيكه ديالي دخلت للثلاجه غير تقريبا 40 دقيقه او لا ساعه ديال الوقت. كنخرجها كنزينها بهذا الشكل هذا. المهم كديروا التزيين على حسب الاختيار ديالكم، الا بغيتو تخليوها غير هكذا كتجي زوينه. المهم هو المذاق، حتى المنظر كيكون محفز باش انك تاكل الحاجه. ولكن الا ما كانش عندكم الشوكولاط ماشي ضروري. المهم هاد الطورطه حضرتها للحفله ديال مدرسه بنتي، المهم عجبتهم وقالت لي بنتي راه عجبتهم. المهم الحمد لله. المهم نديروا شي حاجه اقتصاديه ونقيه كتعرفوا اشنو كتوكلوا لولادكم. المهم كنقدمها بهذا الشكل هذا، كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. كنعتذر منكم على الصوت ديالي، راني مروحه شويه وصوتي ماشي هو هذا. كنتمنى ان شاء الله تقبلوا عليا. كنتمنى لكم كل التوفيق، وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعه حتى لهذا الوقت، حتى لهذه الدقيقه. خليت لكم الراحه. كنقول لكم جربوا هذه الوصفه زوينه واقتصاديه، وكتحمر لكم الوجه مع ضيافكم، كتوجد في اسرع وقت، ما كتعطلش بزاف. المهم بصحتكم وراحتكم اللي وجدتها. خليت لكم الراحه. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. بسلام عليكم.